السلام عليكم. الصكوك هي وثائق متساوية القيمة تمثل حصص شائعة إما في ملكية أعيان أو ملكية منافع أو خدمات أو في موجودات مشروع معين أو نشاط استثماري يكون خاص، وتتم الصكوك بعد دفع قيمتها من المتملكين لها وقفل باب الاكتتاب. والصكوك تختلف عن السندات. السندات هي أوراق مالية تصدرها المنشآت التجارية أو الحكومات عشان تقترض بموجبها أموال لآجال طويلة مقابل فائدة ربوية تدفع لحاملها بصفة دورية، فهي قروض باختصار. بينما الصكوك هي مشاركة في ملكية منافع أو خدمات أو حتى عقار. تختص الصكوك إنها وثيقة تصدر باسم المالك أو حاملها بفئات تكون متساوية القيمة عشان تثبت حق المالك من الحقوق والالتزامات المالية. أيضا تمثل الصكوك حصة شائعة في ملكية الموجودات المخصصة للاستثمار، وتصدر على أساس عقد شرعي يشارك مالك الصك في الأرباح المترتبة حسب الاتفاق المبين في نشرة الإصدار، ويتحمل الخسارة بنسبة ما يمتلك كل واحد من حملة الصكوك. الصكوك لها أنواع كثيرة. هناك صكوك ملكية الموجودات المؤجرة ويصدرها مالك العين المؤجرة عشان يبيعها ويستفيد من ثمنها من حصيلة الاكتتاب، وتصبح العين بعد ذلك مملوكة لحملة الصكوك. وهناك في صكوك ملكية المنافع ويطرحها المالك بغرض إجارة هذه المنافع، لها أنواع متعددة ليس هذا المجال لذكرها. هناك صكوك السلم وتصدر لتحصيل رأس المال للسلم وتصبح سلعة السلم مملوكة لحملة الصكوك. هناك صكوك الاستصناع وهي تصدر لاستخدام حصيلة الاكتتاب في تصنيع سلعة ويصبح المصنوع مملوك لحملة الصكوك. هناك أيضا صكوك المرابحة وهي تصدر لتمويل شراء سلعة على سبيل المثال، وتصبح هذه السلعة مملوكة لحملة الصكوك، لكن ما يجوز تداولها لأنها عبارة عن ديون. هناك صكوك للمشاركة وهي تصدر لإنشاء مشروع أو تطويره، وبالتالي يصبح المشروع بعد ذلك ملكا لحملة الصكوك في حدود حصتهم، وتدار على أساس إما المشاركة أو المضاربة أو الوكالة بالاستثمار. من أهم الأحكام الشرعية للصكوك أنه ما يجوز تصكيك الديون أو تداولها، وأن هناك أطراف العقد هم مصدري الصكوك وحملة الصكوك اللي هم المكتتبون. تتحدد العلاقة بين طرفي الصكوك حسب نوع العقد وصفته، سواء كان مرابحة أو إجارة أو سلم. فالصكوك بحد ذاتها ما لها تكييف شرعي، لازم العقد ينص على نوع هذه الصكوك. أيضا تمثل نشرة الصكوك هي الدعوة للمكتتبين، والاكتتاب يكون هو نوع من أنواع الإيجاب، والقبول هو موافقتهم وتوقيعهم على هذه النشرة. يجوز تداول الصكوك واستردادها باستثناء السلع الموصوفة في الذمة مثل صكوك السلم. يجوز أن ينظم مصدر الصكوك أو حملة الصكوك طريقة مشروعة، مثلا للتحوط من المخاطر أو للتخفيف من تقلبات العوائد الموزعة، مثل إنشاء صندوق تأمين إسلامي بمساهمات حملة الصكوك، أو الاشتراك في صندوق تأمين تكافلي على سبيل المثال بأقساط تدفع من حملة الصكوك.